الثاني أن تصحح نيتك الداخلية، تكون لديك نية صالحة وعزيمة قوية أنك فعلا تريد أن تفوز في هذا الشهر. كم مرة تنوي وترتكز في هذه النية؟ يقول الله عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. انظر إلى هذه الآية: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، مش مجرد نوى بس، لكن استقام على هذا الأمر. لماذا؟ لأننا نجد كثيرا من الناس يخلفون العهد مع الله عز وجل. كم مرة قلت يا رب هحافظ على الصلاة النهارده ولحد النهارده ما حافظش؟ كم مرة تقول يا رب لو شفيت ابني والله هبقى إنسان كويس؟ كم مرة تقول يا رب نجيني من هذه المصيبة ولا أعود إلى هذا الذنب؟ كم مرة تقول يا رب يا رب يا رب؟ والله يوفي بوعده معك وأنت الذي تخلف. الله الذي غني عنك وعن عبادتك وعن حياتك كلها يوفي معك وأنت تخلف. ارجع للذاكرة مع نفسك: كم مرة عاهدت الله على أمر ونويت أن تلتزم بهذا الأمر وما مر يوم والثاني والثالث ثم تكاسل؟ لذلك يقول الله عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. استقام على هذا الأمر، مش مجرد إن هو ناوي يعمل كده عايز يعمل كده، لا، التزم بهذا الأمر. فماذا كانت النتيجة؟ ألا تخافوا ولا تحزنوا. لا تخافوا ما ينتظركم يوم القيامة لأن الله عز وجل غفور رحيم، ولا تحزنوا على ما فاتكم لأن الله عز وجل وعد إن كنت توبة صادقة سيغفر لك كل ما مضى، ويقول لك لا تقلق مما مضى. إذا كنت توبة صادقة والتزمت عليها فلا تقلق مما فات، وأبشر بالجنة التي تنتظرك يوم القيامة. فإذا أول أمر النية الصالحة والاستقامة عليها.